احنا جهزنا الاكل بتاع العمال كده 100 100. راح ندهلهم بقى عشان يجي ياكل البطاطس ودي الطرشي. راح ندهلهم بقى عشان يجي ياكل. يا معلم احمد انت وابنك امين يلا عشان تاكل. جاي دلوقتي يا معلم. نعم بجد ماشي يا امين. بطلع قبل الفراخ. فراخ؟ ايه. طب يلا يا ابني احنا ما كناش فراخ من زمان. يلا. هنخش. جاي دلوقتي يا معلم احمد. خش يا امين. اتفضلوا اتفضلوا وكلوا انتوا براحتكم وانا هروح المشوار ده واجي. يلا خش. اطلع يا امين اطلع يا ابني. اطلع بقول لك ايه؟ اي. ده جايب لنا فراخ بقى ولا لحمه ولا حاجه؟ ده احنا طافحين عندنا من الصبح. تعال. اجي اجي ده بطاطس ومخلل وعي. شو الراجل المعفن ومي. جايب لنا بطاطس. احنا عمالين نشيل في اسمنت من الصبح ربنا. ايوه. داخل عامل لنا بطاطس. ها. ايه؟ ايوه. ده راجل طلع معفن. طب كلهم حاف. يلا. كلهم حاف عشان ما احنا بقى ما نخلوش حاف. هو التاني تلاقي جعان. كلهم حاف. والله. كل حاف. سف جامد. اوعى تخلي حاف. عشان يحرم يعمل لنا بطاطس تاني. يا راجل يا منتن. عملنا بطاطس؟ يلا يا ابني نقوم نشتغل احسن. لا. ها؟ لا. طب كلهم حاف. اوعى تسيبها.